السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير. تعطلت عليكم بزاف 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 باش نحط لكم واحد شي فيديو كون ناضي، ولكن ان شاء الله صبرت باش ندير لكم احسن ما كاين في الفيديوهات. وما شاء الله راه جينا بواحد السفيره خيالية ان شاء الله لا سهل فيها باذن الله. شهر 8 الناس كيبغيو يسافروا، فين غادي يسافروا؟ الناس اغلبية كتقول لك غادي نمشي للشمال. الشمال فين؟ الشمال مضيق، فنيدق، تطوان، الله يجعل شي بركة. انا بغيت نحط واحد ال programme مغاير تماما على هذيك المناطق باش الناس اللي باقي ما كتعرفش الجنوب تتعرف عليه في هاد الفيديوهات ان شاء الله اللي غادي نحط. وان شاء الله انا اليوم في اكادير، جيت تقريبا مع ديك الوحدة وعيطوا ليا وما بغاوش يخليوني نكمل الفيديو. المهم ان شاء الله انا اليوم ان شاء الله في سوق الحد. جيت اول حاجة غادي ندير غادي نشوف سوق الحد مع موالي الدار، غادي ندورو نشوفو شنو خاصو، وان شاء الله حنا كندورو غادي نحاول ندير لكم programme اللي غادي يكون ناضي. ان شاء الله من بعد سوق الحد غادي نمشيو اكادير وفلا. عرفتي مع الشمس كتضرب. ان شاء الله غادي نصور لكم تما كنشدوا الغروب ان شاء الله. من بعد غادي نهودوا la côte، نشوفوا la côte ديالو كي ولات. ديك العام جيت لاكادير ومشيت سوق الحد ومشيت لاكادير وفلا. مشينا la côte، صورت لكم اكادير وفلا، صورت لكم سوق الحد. باش ما نعاودوش نفس ال sujet، انا غادي نوريكم هذاك الشيء باختصار. المهم عندنا ماشي هو اكادير، المهم مورا اكادير شنو كاين، شنو كاين مورا اكادير ان شاء الله. احسن حاجة اللي غادي تشوفوا غتكون واحد الرحلة خيالية كما قلت لكم. تبعوا الفيديوهات في الاخر، راه غادي نبقى هابط في الجنوب تتقولوا لي بركة. مرحبا. ها هو مول التومه، ها هو مول التومه. تحياتي تحياتي. ديروا جيب. الله يحفظك الله يعزك. الناس الكل، ناس الشمال، ناس الجنوب. المهم نخليكم، غادي نضرب دويره خفيفة باش نشدو ان شاء الله الغروب في اكادير وفلا كما قلت لكم. المهم programme غادي يكون اليوم court مع العيا ديال الطريق والسفر. الناس كيقولوا لك qualité لا علاقة. غنشوفوا ان شاء الله كاميرا جديدة اللي جات ان شاء الله نشوفوها وتشوفوها معايا. تقريبا غادي يكون هذا اخر فيديو بهذا التليفون هذا. الفيديوهات الجايين ان شاء الله غادي يكونوا بكاميرا، كاميرا professionnelle، غتبقى تشوفوا هذا الكحل والابيض. المهم تبعوا الفيديو حتى الاخر، راه غادي نوريكم الكاميرا اللي غادي نصور بها ان شاء الله. يلا. السلام عليكم متتبعي الاعزاء. حنا دابا كنتسناو في الحافلة اللي غادي تطلعنا الفوق لاكادير وفلا. القضية هنا كما كتشوفوا راه عامرة ديال بصح. المهم الطوبيس، غنتسناو الطوبيس حيت هو اللي رخيص. الطاكسيات كاينين هنا، الطاكسيات غير هو الطاكسيات هنا دايرين تقريبا 10 درهم لواحد. الا كنتو 4 الناس ولا 5 راه تخدم عليكم، قضية غالية. الطوبيس 6 درهم aller-retour، يعني كيديك وكيجيب، كتجي في اي واحد بغيتي وقت ما بغيتي. فهو واقيلا كيسالي مع 11 وكطلع وقت ما بغيتي تهود، كتهود في الطوبيس اللي كاين في هذيك الوقيته. دابا حنا كنا بغينا صراحة نشدو الغروب، تعطلنا شوية، لقينا القضية شوية سميتو شوية عامرة. المهم راه هادشي هو اللي كندير انا كاين واحد البلاصة كنا دايرين كما كتشوفوا راه كاين سميتو. التليفريك طلعوا فيه الناس. المهم هذيك العام كنت حضرت الغروب في البداية ديالها وهوت. دابا نطلعوا دابا في هاد الظلمة هذه المغرب، شوفوا ان شاء الله شنو كاين، كيفاش قضية تماك بالليل، نشوفوا واش كاين شي اصلاحات ولا لا على العام اللي فات. المهم اللي باقي ما تبعش الفيديوهات ديال العام اللي فات يدخل يتفرج فيهم ويشوف، عطيت معلومات قيمة في ذوك الفيديوهات، يدخل يقلب على السفر ديال الجنوب واللهم يسر. المهم انا غادي نبقى نتسنى من فوق، غادي نطلع الفوق ندير لكم فيديو ونشوفوا الاجواء كي دايرة.